هادي ليكم. مزك مزك راسي. عليها شي ميزان. المراكشيه. شو ما نسب لك موك دروكا غنتي وتنو ملاك التقش وفقد فيك الامان وغتبقى حياتك كاملة غير زمان. كيلحس وي ماسك، كيلحس وي ماسك، كيلحس وي ماسك. ما عندناش دو. يا حليلي وليت تنصنت لراسي. يا حليلي تراك راه غادي، ها ما بقى ليه والو يضرب المليون، بقات لينا 140,000، 140,000 عشيري ونضربوا المغاطي. يعني الدراري ça va، tout va bien. باح ما ستريميتش الدراري، كنت عيان والله، وخديت هذاك النهار off باش نتسارح مع دماغي وباش شوية راكم عارفين، فهمتي ال plan. فينا با حمدان؟ واش اخويا السوسي ça va frérot؟ ان شاء الله مليون. بالرجوله من الاسباب اللي ما خلاونيش البارح نستريمي هو ال plan ديال هاد ال track. كنت جالس مع اليما بيا في القهوة تنتقهوى، فهمتيني، واحد شوية تنشوف بنادم تيكتب ليا في message ماك ضرب بنادم ب strike، ماك ضرب بنادم ب strike. انا الدراري عرفتوني ما عمرني انا ما فياش هاد الفعيل بعدا ديال الحقد تاع شي واحد يدير عليا réaction ولا شي لعبه ونضربو ب strike، نضرب strike، فهمتيني. شي واحد اللي مثلا هز ليا فيديو تاعي بغيت نحطو في يوتيوب، شي ريكوردي ليا ستريمات ديالي، هذاك نضربو ب strike، حيت هذاك تيهز ليا ال contenu ديالي اللي انا تنبغي نخدم به في يوتيوب وتيمشي هو تيضربو في يوتيوب ديالو، فهمتيني. هذاك داكشي ديالي انا، فهمتي، ما منحقكش تحطو. اما réaction كذا الله يسهل عليك، ما نقدروش الارزاق، فهمتي، اللي في جهدو شي حاجة يديرها الله يسهل عليه والله يزيدو، فهمتيني. فهمتي، فهمتي. صيفط لي فودكا واحد ال message في انستغرام تيقول لي انا تضربت ب strike من عندك، تنقول له انا ما سترايكيتكش، فهمتيني. تيجي عندي الربيب تيقول لي راك ضربتيني ب strike، تنقول ليه لا، تيقول لي انا، تنقول ليه انا راه ما ضربت حتى شي واحد ب strike. طاح لي العجب. واحد الوقيته تندخل اليوتيوب تلقى حتى انا مضروب ب strike. واش الواقع؟ ما فهمت والو، فهمتيني. ترونات عرفتي ولا عرام داكشي، فهمتي، الكج الربويج، ما فهمتش اش طاري، فهمتيني. منين تنقرا السمية تنقرا واحد السمية غريبة هي اللي ضربتني ب strike، فهمتيني. وناض الجوقه على والو، فهمتيني، والفريع وفهمتيني، وقيلا حتى داك ال track ديال سميتو داك الباتي تا هو الزوي. apparemment الغلط اللي درت هو ال track ما عطيتوش ID، ça veut dire الروابا ولا مثلا اي واحد تيبيرمي track تيرميه، تيهزو تيرميه في DistroKid. DistroKid هي واحد plateforme ولا واحد ال site اللي تحفظ فيه ال track ديالك باش اي واحد يهزو ليك تضربو انت ب copyright automatiquement، تيحمي الناس اللي ما عندهمش ال label. Ça veut dire انا قلت لهم انا خرجت غير track تناكل فيه اللوبيا، دخلني لهادشي ال label والانابيل والعنب والتفاح و panaché وعصير بالليمون. انا بعيد عليه، انا رامي track في يوتيوب، ما عنديش الوقت نمشي نقلب على label انا اخو انا rappeur، انا هي streamer، فهمتيني، ما فهمتي، ما عنديش الوقت لهاد التخربيق هذا، فهمتيني. Mais apparemment هاد العزيوه هذا اخويا ما عرفناش اخويا اش كان تيفكر ولا ما عرفت، ضرب لينا ال réaction تاعنا بنادم شي حماق شي ولي بقات ليا جوج strike بين تضرب ليا ال chaîne. ما انا فهمتي غادي فيض الله وليت طالقها فيض الله، ما على باليش، فهمتيني. هادشي اللي كاين. ودرت البارح story قلت لهم اخويا انا راه ما ضربت حد، وانا براسي راه تندير réaction وما عمر شي واحد اخويا ضربني ب strike، وما عمرني بين ضرب شي واحد ب strike، وماشي من فعايلي. حنا داخلين لهاد الانترنت ماشي باش نحقدوا على بعضياتنا، فهمتيني، باش نخلقوها، باش نخراو بالضحك، باش نزاو، وفهمتيني اللي بغى يدير شي حاجة يديرها، فهمتيني. زعما انا ماشي زعما شي واحد اللي حاقد لا شي حاجة. كيجينا الوالدة الله يعبدك ليا اخويا بلاك ياسين، الوالدة راه بخير، تتوجد اخويا الحمد لله، مسائلها فرحانة بتمشي للعمرة بالرجوله، شرف ليا، فهمتيني. والوالدة عايشه واحد الفيلم اخر، خليتها عايشه واحد الفيلم اخر، مشيت بعدا غوتات عليا على ال plan تاع الخوادري، سد عندنا داك البيت وداك الكاس تهرس والروينه والباب تفرع عليا، خصني نمشي نقاد ليه اللعيبات، فهمتيني. الوالدة قاعدة tranquille، فهمتيني، عشان تهلاو نتوما في والديكم هاد الدراري. صافي خويا مرحبا بك في لوس بولوس. الله يحفظك اخويا، راه قالوا لي الدراري كاينه شي بطوله تاع Club Pro في رمضان، وغنلعب اخويا مع دوك الدراري. انا قلت لهم تنلعب في الجناب Club Pro. قالوا غتكون واحد ال tournoi في رمضان الدراري تاع Club Pro، كل واحد غادي يلعب مع فرقه وغادي نزهاو، فهمتيني. اش فيها نتوما الدراري؟ ها هي كلشي مزيان. لاحظتوا واحد القضية، ما كاينش الاجواء تاع رمضان، ولا حيت انا البلاصة اللي فيها ما فيهاش الاجواء تاع رمضان. واش هو سويت جول هادي غبرتي توحشنا كازين. الله يعطيك خلا تاني هانيه، تحياتي. كاينه شي بلاصة goalkeeper je pense، واقيلا ما عندهمش جول، دخل اخا étage. عاش الملك، الله ينصر سيدنا. bien sûr فينا هو خوك خويا حتى الغدا عاد مزكي معاه. normalement قال لك لحد راه صايمين، يعني شحال بقى من نهار لرمضان؟ اليوم الخميس، بقى الجمعة والسبت يومين. السبت قال لك في الشك، حنا السبت راه ديما شاحطينو، حنا ديما شاحطين النهار، يعني غالبا غادي يكون اول live ان شاء الله في رمضان نهار السبت نهار الحد. انا الدراري غنبدا نطلق لكم les lives مباشرة مورا صلاة التراويح، نصلي العشاء، نصلي شي ما تيسر من الركعات في التراويح، مع نسالي التراويح نجي نطلق stream، نبقاو شادينها، نتسحر معكم في ال live، نسالي stream ونمشي ديك الساعة نعس ولا شي لعيبة، فهمتي. حيت رمضان الدري ما كرهتش هاد العام هذا ما نبقاش نعس النهار كامل، حيت ديما تتوقع ليا كل عام، كل عام تيطرى ليا هاد المشكل هذا ديال تنبقى ناعس النهار كامل، فهمتي. بغيت نحس شوية برمضان.